استعدادات العيد خلاص بدأنا فيها، بدأنا في التنظيفات بقى والمسح والكنس وكل الذي منه اللي احنا كلنا كستات بيوت عارفينه طبعا. عاملة الكروتين حلو ان شاء الله يعجبكم، وحاجة بسيطة كده ولسه بقى التقيل جاي ورا. احنا خدنا الحاجات الخفيفة، التلميعات، تنظيف البوتاجاز. مش عايزة اطول عليكم بس انتوا هتشوفوا بنفسكم. يلا بينا نبتدي الفيديو. وقبل ما نبتدي نشكر الله كده عشان ربنا يبارك لنا في يومنا وفي حياتنا. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله. طبعا عشان اجهز للمعركة، يعني انتوا خلوا بالكم اصلا انا الفيديو انا مش كله حطاه، ده انا حاطه كده حاجات بسيطه منه، انما انا في الشقه انا فعلا اتطحنت فيها. بدات بكوبايه شاي بلبن كده تغسلني كده من جوه وتروق مزاجي. طبعا بدات بالملايات، كل الملايات اللي كانت مفروشه على السراير بقى هتتشال. وفي ظل الجو الحر اللي احنا فيه ده طبعا الملايات ما بتقعدش، يعني هو ممكن بالكتير يومين وتتشال. واحنا بقى على الشباك المتطرب المنايل بنيله دوت، مع اني بعمله دايما بس هو طبعا عشان على الشارع وكده فطبيعي بيلم تراب. وعندي الديب فريزر برضو محطوط جنب الشباك، فمهما اعمله برضو لازم يلم لي تراب كل يوم. لمعناه وظبطناه وشلنا اي كراكيب عليه. بعد كده رحنا على الشباك برضو لمعنا اللي هي الحروف بتاعته ديت. برضو هي بتتلمع دايما كل، يعني ده اساسي معايا في كل يوم، لازما اي حاجه عليها تراب بقماشه كده وامشي عليها، قماشه مبلوله ميه وامشي عليها لمعها كده طول اليوم. رحنا بقى على الغسيل، كان في غسيل على الحبل، شلنا الغسيل. وطبعا كالعاده بنشيله وبنحط مكانه غسيل تاني، ده امر طبيعي. اتهديت يا جماعه بمعنى الكلمه بجد. يعني احنا عايزين نشجع بعضينا كده، يعني انا اصلا ما كانش في دماغي ان انا اعمل روتين، بس انا اتشجعت والله بجد، قلت لا انا هتشجع واقوم اصور. يعني التصوير هو اللي شجعني اصلا. بصوا بقى البوتاجاز انا مقسماه، ما عملتوش كله مره واحده. خدت الجزء اللي فوق تلميعه جامده مع الحوامل، والفرن لسه هتتظبط لان طبعا الفرن مبهدله جدا، فلسه هتتنضف برضو. الحيطه بقى، الحيطه اي حته بقى محتاجه تتلمع عادي لمعيها بايديكي، كله يتلمع على السريع. دخلنا على الشباك، ده شباك المطبخ عندي كان كله تراب طبعا. اليومين اللي فاتوا كان العفاره كانت جامده فكان مليان تراب. بالميه بقى بقيت ادلق عليه بقى. نضفنا طبعا جنب البوتاجاز وتحت البوتاجاز وورا البوتاجاز وتحت الحوض وتحت المطبخ جريته نضفت تحتيه بالفرشه طبعا اللي هي بتاعه البلاط دي. دعكت الارضيه كويس جدا، بوشتها الاول بالميه وبعد كده دعكتها وشويه صابون والدنيا اتلمعت معايا الحمد لله كله بقى تمام. كنت عامله طبعا قبلها بيوم محشي واتبقى عندي، انا مستحيل بعد الهده ديت واقف كمان اعمل اكل. يعني لازم شيء اساسي قبل ما تشتغلي في البيت عندك لازم تكوني ايه، مطبخك الدنيا تمام واكلك موجود، عشان مش بعد الهده دي كلها تقفي تطبخي لهم في الاخر، يعني حرام يعني. وبس كده، ده كان يومي الجميل الحمد لله على كل ايام ربنا، اللهم ديمها نعمه يا رب واحفظها من الزوال. لو عجبكم الفيديو اشتركوا في القناه، حطوا اللايك الجميل، بشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.